واش حنقول لك، انا نعانيو كي physiquement، moralement و côté financier تاني، parce que on n'a pas été payé، ما نخلصوش، ماشي on n'a pas été payé. انا personnellement في شبيبة القبة انا خالصين حتى le 16 مارس، هكذا في les contrats تاعنا. mais لو كان كنا professionnels كنا انا خالصين هاد la période كامل، 11 mois، والفنا نخلصوا، كنا بدينا في اوت. وكاين خاصة بالك انت في الاناث شويه، mais كاين ارباب عائلات اللي راهم يلعبوا كره سله ايضا في صنف الرجال اللي راهم امام واقع مر، بالك الزوج تاعك واحد منهم، يعني راهو لاعب. c'est mon cas، le mari تاعي لعب مع ملاحه، مع النهد، ما خلصش، هو ماهوش خالص 9 mois déjà، يسالوا عندهم des dettes، وما plus les 11 mois هادو اللي ما لعبوش. on est endetté، c'est normal، comme كاع الشعب، كيما حاله الرياضيين بزاف. heureusement que عندنا un autre job اللي نخلصوا منه، sinon كيفاش حنعيشوا؟ كاين ناس ما عندهاش باش تعيش، كاين ناس دايرة حسابها غير على الرياضه، كاين ناس تسنى هذاك الشهر كي يخلص حتخلص من الرياضه، malgré اذا même ال salaire هذاك كي dépasse، كاين les salaires عاليين، بصح يعرف يجيري به هذوك les 2 mois اللي ما نخلصوش، parce que à chaque fois نخلصوا غير 10 mois في العام، même كي نكونوا نلعبوا.